وانجيل لوقاس معرف تشعته إيسوس نتوم 12 هواريات كم زلأخم إيسوس نتوم 12 هواريات بحبار تصويعو أغانن تخوتسون حمومات كحويون حيلن سلطانن هبوم منغست أملاخ كسبكن حمومات كحويون كألأخم كمزون بلوم نمجشا إلكم باترو خونه سانتا انجيرا خونه جنزب قلق وايت مالو كل التقمش دم أي حلكم عبتا زعاتكم وابيت تقمتو كابتا ختما خساعت توتسو خا عبات انحو انت زي تقبلوكم جنا كابتا ختماتي أوتيكم نا أتوم انت مسكر كخون درونا أجاركم نقفو نساتهم دما وتيهم عدنا عد النازورو وانجيلي سبكو أب كلون حمومات يحويو نبرو هيرودس زنا إيسوس كمز سمعه نقوس هيرودس بزعبا أتب إيسوس زتاقبر نقر سمعو تناوته مخنياتو قاليهم سبات يوحنس كموتات تنسيو يبلو نبرو قاليهم إلياس ترائيو قاليهم كا حدا خبتهم قداموت نبيات تنسيو إيو يبلو نبرو هيرودس قنا نيوحنس أنا رأسو أسيفيو نيره إذا بزعبو خمز زبالة نقر سمع زلو خدا منيو بله كريو ونيدل نبره إيسوس نحمش تشح حزبي خمزة قبه حواريات دما مستملسو زقبرو كله نقرو نبينهم دما نبيت سايدة اتبها الكتما مسؤو وسدهم اتهم حزب خا از سامعهم سعبوه نسو دما تقبلهم بزعبا منغست أملاخ كأنجرهم محواي نزد اليوم ونحويهم شعو 5 جمرة اتهم 10 وكل التخا قريبهم أبزي أبرخا إنا زلونا مو إزوم هزبي أبزوريانا نابزلو عدتاتن أغشاتن كيدوم كحدرو زبلعون كرخبو أفانوهم بلوه إيسوس كا نسخاتكم زبلع حابوهم بلو نساتهم قنا نحنا خيدنا نزخل هزب زبلع كنعدق انت زي كوينو مسانا زلوس كاب حموشت انجيران كل التعاسانا يبزحني بلو كمي حموشت شحبي لهم زخونو سبقوت يوم زنبرو نسوخ آن دق مزامرتو بابا 5 إنا سرعكم أقمطوهم بلو نساتهم دماخم وقبرو نخلهم ونا قمطوهم نتن حموشت انجيران كل التعاسانا العلو ناب سما يتأمته باريخو أورسه نتوم هزبي كقربو لهم كآن دق مزامرتو هبهم كلهم بلعهم تقبو زترفا قرص راس دما 10 وكل مصوب مليئهم العلو أمنات بيتروس إيسوس نبينو خصل خلو دق مزامرتو مسو نبرو نسو دما إذا هزبي منيو يبلني إلو حاتوتهم نساتهم كا يوحنس مطمقيو يبلوخا كالوت قنا إلياس كالوت كا حدا خابتهم قداموت نبيات تنسيو يبلوخا إلهم ملسلو نسخا نسخاتكم كمان يتبلوني بلو بيتروس كا نسخا اتنا أملاخ مسيحيخا إلو ملسلو نسو قنا نزنا قرزي نحادك وخي نقرو أتنقعو من أززو من
ወዲ ሰብ ብዙሕ መከራ ክጸግብ بعبيتن بليك أنا خهناتن بممهران حقن كنعاقن كقتلن بسال سيت معالت ختنسئن قدنيو دما بلوم ما انت خرستوس رأسخا مخعد أيسوس نخلهم كم زبلهم زخونا سبدا الدحري كسعب زدلي قزا رأسو يخحاد معلت ون مسكلو تسكيمو يسعبني مخنياتو اتن نفسو خدحنا زدلي خطفايو اتن نفسو مانتاي زطفا قنا خدحنايو سبكا نبزل عالم ربيحوس ننفسو انت قودقا وي انت اطفا انت يطقمو بقاين بقالين زحفر زبلة ود سب بقرما أبؤون بقرما قدوسان ملأختون كمتسق كلو بو كحفريو انت خونا كابزو مابزي أدويلوم زلو سبات نمنقست أملاخ كسعزر إيوا زي موتو خمزلو بحق قبلكم الله ترئيت إيسوس كم زتلوته دحرز زربا أزي أبسمونو أبيلو نبيتروسن يوحنسن يعقوبن تماليو ختصلي ناب انبا ديبه كتصلو خلو ترئيت قصو تلوته كداونتون زنت أبارق صعدا خونه إنه خاخلت تسبات موسين إلياسن مسؤو يزراربو نبرو بقرما خا تقلصو بزعبا اتي اب يروساليم كفتصم زلو وموتو دما يزراربو نبرو بيتروسن اتوم مسؤو زنبرون جنا دقاس كبيدوم نبره مستبرابرو خا قرماون كلت سب دما مسؤو دو زبلون رأيو اتوم مسؤو زنبرو خابو خفليو خلو بيتروس نيسوس ممهر نانا أبزخ النبر صبوقيو حدنا أخا حدنا موسى حدني إلياس سلسة داسكن سرح بلو زبلو وناي فلت النبره نسو إزخ الزارب كلو دمنا مسيو أنصلالوهم نابت دمنا خاتو خلو خافرهو كابت دمنا اتزحاري خو ودي إزيو نو سمعوه زبل دمص مصه ات دمص مستسمعه ኢየሱስ በይኑ ተረፈ ንሳቶም ከኣ ነቲ ሽዑቕ ነዝረኣይዎ ነገር ንሓደ እኳ ኸይነገሩ ስቕበሉ ርኹስ መንፈስ ዝሓደሮ ከም ዝፈወሰ ኢየሱስ ንጽባሒቱ ካብቲ እምባ ምስ ወረደ ብዙሓት ህዝቢ ተቐበልዎ እንሆ ከኣ ካብቶም ህዝቢ ሓደ ሰብኣይ ዓው ኢሉ ከም ዝበለ ኦ መምህር ሓደ ንሱ እዩ ውሉደይ እሞ ነዚ ወደይ ክትርእየለይ ልምነክ ኣለኹ እንሆ መንፈስ ይሕዞ በሃንደበት የእውዮ ኣብ ምድሪ እናኣንገርገረ ይዕፍሮ እናቐጥቀጦ ብሓሳር ይሓድጎ ንደቀ መዛሙርትኻ ከውፅእዎ ለሚነዮምሲ መውፃኡ ሲኢኖም ኢየሱስ ከኣ ኣታ እምነት ዘይብሉ ቄናን ወለዶ ክሳዕ መዓዝ መሳኻትኩም ክነብር ክሳዕ መዓዝ ከዕገሰኩም ንወድኻ ናብዛ ኣምጻእዮ ኢሉ መለሰሉ እቲ ወዲ ክቐርብ ከሎ እቲ ጋኔን ኣብ ምድሪ ጻሕ ዓቢሉ አንገርገሮ ኢየሱስ ግና ነቲ ርኹስ መንፈስ ገሰጾ ነቲ ቆልዓ ኣሕዊዩ ኸኣ ነብኡ ሃቦ كلهم كآب عبيد حيل أملاخ تجرموا كلاتهم بيت إيسوس زجبروا كل خد النقوخ اللو خا ندق أمازام مرتو خمس بلوم نود ساب أب إيد ساب أحلفهم كهبوا يوم مو نزق على زي أب لبخم عوروه
ንሳቶም ግና ነዚ ነገር ዝኣየስተውዓልዎን ካብኣቶም ተሰዊሩ ስለ ዝነበረ እውን ኣይተረድኦምን ብዛዕባኡ ከይሓትዎ ድማ ፈርሁ ካብ ኩልና ዝዓቢ መን እዩ እቶም ደቀ መዛሙርቱ ካብኣቶም መን ከም ዝዓቢ ኣብ ማእከሎም ክትዕ ተላዕለ ኢየሱስ ድማ ሓሳብ ልቦም ፈሊጡ ሓደ ህፃን ወሲዱ ኣብ ጥቃኡ ደው ኣበሎ ነዚ ህፃን እዚ ብስመይ ዝቕበል ንኣይ ይቕበል እቲ ንኣይ ዝቕበል ከዓ ነቲ ዝለኣኸኒ ይቕበል እቲ ዓቢ ዝኸውን ከዓ እቲ ኣብ ማእከልኩም ዝንእስ እዩ በሎ ዮሐንስ ከዓ መምህር ሓደ ሰብኣይ ብስምካ ኣጋንንት ኸውፅእ ከሎ ርኢናዮስ ምሳና ስለ ዘይሰዓበ ኸልኪልናዮ በሎ ኢየሱስ ከዓ ዘይከራኸረኩም ዘበለ ንሱ ምሳኻትኩም እዩ እሞ ኣይትኸልክልዎ በሎ ሳምራውያን ንኢየሱስ ምሕላፍ ከም ዝኸልእዎ ኢየሱስ ናብ ሰማይ ዝዓርገለን መዓልትታት ምስ ቀረባ መገዱ ናብ ኢየሩሳሌም ኣቢሉ ኣቕንዐ ቅድሚኡ ልኡኻት ሰደደ ንሳቶም ከዓ ምእንቲ ኸዳልውሉ ከይዶም ናብ ሓንቲ ዓዲ ናይ ሰማርያ ኣተው ሳምራውያን ግና መገዱ ናብ ኢየሩሳሌም ንምኻድ ኣቕኒዑ ስለ ዝነበረ ኣይተቐበልዎን ደቀ መዛሙርቱ ያዕቆብን ዮሐንስን ከዓ ነዚ ምስ ረኣዩ ጎይታይ ሓዊ ካብ ሰማይ ወሪዱ ኸጥፍኦም ክንእዝዝ ዶ ትፈቕደልና ኢኻ በልዎ ኢየሱስ ምልስ ኢሉ ከምዚ ዝስዕብ እናበለ ገሰጾም ናይ መንፈስ ምዃንኩም ኣይትፈልጡን ኢኹም ከመይ ወዲ ሰብ ህይወት ሰብ ከድሕን እምበር ከጥፍ ኣይመፀን ናብ ካልእ ዓዲ ኸኣኸዱ ኩሉ ሓዲግካ ንክርስቶስ ምስዓብ ከም ዝግባእ ኣብ መገዲ ክኸዱ ከለዉ ሓደ ሰብ ጎይታይ ናብ እትኸዶ ዘበለ ኩሉ ክስዕበካ እየ በሎ ኢየሱስ ከዓ ንወኻሩ ጉድጓድ ንዕዋፍ ሰማይ እውን መሕደሪ ኣለወን ንወዲ ሰብ ግና ርእሱ ዘጸግዓሉ ስፍራ የብሉን በሎ ንሓደ ካልእ ከዓ ሰዓበኒ በሎ ንሱ ከዓ ጎይታይ ቅድም ከይደ ነቦይ ክቐብሮ ፍቐደለይ በሎ ኢየሱስ ድማ ምዉታት ንምዉታቶም ይቕበሩ ሕደጎም ንስኻ ግና ኺድ መንግስቲ ኣምላኽ ኣበስር በሎ ሓደ ካልእ ድማ ጎይታይ ክስዕበካ እየ ግና ኸቐድም ካብ ስድራ ቤተይ ክሰናበት ፍቐደለይ በሎ ኢየሱስ ግና ዕርፊ ብኢዱ ሒዙ ንድሕሪት ዝርኢ ንመንግስቲ ኣምላኽ ኣይበቅዕን እዩ በሎ